الجزائر ده منتخب صايع والله، لا صايع بحر. شفت ان هو صايع بحر. اليوم لو كان مرمى النمسا فاضي الجزائر ما راح تسجل فيه. ليش؟ سؤالك حلو انا بجاوبك عليه. منتخب الجزائر لو كان كسب النمسا 3-2 كان هيقابل مين؟ كان هيقابل اسبانيا. ده حفيظ دراجي قالها لكم. اب ايه اللي حصل؟ جبتوا التالت ليه؟ تخيل ان اليوم انت بتشهد على واحدة من اغرب مباريات كاس العالم، لان الفايز فيها بيروح مباشرة يواجه المنتخب الاسباني في دور ال 32. شفت الصياعية فين؟ كان هيقابل اسبانيا وهو عارف نفسه ان هو مش قد اسبانيا، واسبانيا هتمسكه هتدغدغ عظم وشه. زين شو نسوي؟ سؤالك حلو وبعد بجاوبك عليه. مباشرة التعادل راح يخلي النمسا يروحون هم اللي يواجهون من؟ هم اللي يواجهون اسبانيا، وهتسلخوا اقل حاجة 3-0. تمام؟ هو صايع قال لك يالا. الجزائر والنمسا اتفقوا على التعادل. اقص ايدي والله اذا ما كانوا متفقين من تحت الطاولة على التعادل. مسرحية والمخرج 10/10. وهاي الشيء راح يضر في النمسا، لان النمسا اصلا بتواجه اسبانيا، ولكن الجزائر لو كان مرمى النمسا فاضي ما بتسجل فيه. وين النزاهة بكرة القدم؟ وين هذه الامور؟ كرة القدم الشريفة، كرة القدم العذرة. اي والله عذرة، كرة القدم عذرة. انا شفت ردود الافعال بصراحه، دي مباراه متفق عليها، دي مباراه وديه وليست مباراه رسميه في كاس العالم. لما اشوف جمهور الجزائر بيشتم ويسيء لمحرز لما احرز هدف الفوز في النمسا. الجزائريين ما بغاوش يماركيو الاخوان باش ما يتلاقاوش الاخوان مع اسبانيا. ولما تشوف جمهور الجزائر فرحان ومبسوط ولاعب المدافع منتخب الجزائر بيوطي راسه عشان خاطر الهدف الثالث يخش في الجزائر. فبالتالي تعرف ان المباراه دي كان فيها اتفاق ما بين النمسا وما بين الجزائر. هذا اللي صار اليوم بين الجزائر والنمسا والله انها فضيحة كرة قدم. الجزائر ليش ما تفوز؟ انت سجلت الثواني الاخيرة، ليش ما ترجع دفاع؟ الماتش ده متفقين عليه، منتخب الجزائر متفق مع النمسا على التعادل وان ما حدش يكسب التاني. اصلا ما تقنعونيش مستحيل. ليش متقدم؟ ليش ساعد مدافعينك؟ ليش مدافعينك فوضى؟ باقي 5 ثواني تقول لي كرة قدم تتغير ثانية؟ لا يا حبيبي هذا ما تتغير ثانية. احنا نتعادل نسيبهم يجيبوا فينا جون، وكده لما نتعادل هنقابل مين؟ هنقابل سويسرا. هصعد في المركز الثالث وده افضل من المركز الثاني. وانا شرحتها لك، اروح العب سويسرا بدل ما اروح العب المنتخب الاسباني، فهو عايز يتعادل. ولما نقابل سويسرا نقدر عليها انا وانت، لكن اسبانيا انسى. مش هلحق اشم ريحه الدور 32. هتقول لي طب النمسا مستفيده ايه؟ ما النمسا التعادل هيصعدها برضه مركز ثاني، وكده كده هتلاعب اسبانيا. ما لو كسبت نفس الوضع فمش فارق معاها. هروح والله العظيم صايع منتخب الجزائر صايع. تحس ان الاتفاق ان هو ما تسجلوش فينا ما تكسبوناش عشان احنا ما ندوسش ونكسبكم. ما هو النمسا لو خسرت تخرج بره. من الاخر مسرحيه اتعملت على ايران، مسرحيه اتعملت مش علشان هما الاثنين يصعدوا فقط، لا ده علشان اصلا ايران ما تصعدش. هو دوت السيناريو اللي حصل ما بين المنتخب الجزائري والمنتخب النمساوي. 90 دقيقة مملة. ممكن الجزائر تكون دفعت فلوس للنمسا علشان خاطر يتعادلوا ويصعدوا ويصعد مع الجزائر، الله اعلم. واحد يجيب جون يقوم جايبين الجون التعادل ويقعدوا يباصوا في نص الملعب. لكن اللي احنا شايفينه ده دي مسرحيه، والله العظيم مسرحيه. والدقيقه دلوقتي زي ما انت شفت اهي 67، وانا بقول لك الماتش ده يخلص تعادل مهما كان. تيجي تبص لها من كل الاتجاهات. ليه منتخب الجزائر مقعد لوكا زيدان؟ ده حتى الجزائر لما اتعادلت وبتاخد فرص، لعيبه الجزائر نفسها ما بترضاش تهاجم. 35 دقيقة في الشوط الثاني يتبدل الحال. تحس ان الدنيا ماشيه بالحب. ومنتخب الجزائر ما بيسجلش انه يتقدم. جبتوا فينا جول هنهاجم ونرد نجيب جول، ما جبتوش فينا احنا ماشيين الدنيا بالحب. ما بترضاش تعمل اي حاجه. ولاعبين النمسا وقفوا من ساعه ما سجلوا الهدف الثاني والجزائر تعادلوا، وقفوا في ارض الملعب خلاص زي ما انتم شايفين كده. يا اخوان صار في احداث كثير في المباراه، صار في عبث، باختصار صار في عبث. هل بقى ترى هتخلص بالحب لحد الاخر ولا منتخب ممكن يغفل الثاني؟ وساعتها يبقى منتخب النمسا مش الجزائر. الجزائر مش عايزه تكسب، مكسب الجزائر تروح تلاعب اسبانيا تخرج من المونديال. يا ولاد الذين متفقين، اقسم بالله متفقين. ما كنتوا خلتونا نمنا
والصبح قلنا لكم الف مبروك. الجزائر مش عايزه المكسب، الجزائر لو الجول فاضي قدامها مش هتسجل، لكن لو دخل فيها جول هتهجم بمنتهى القوه عشان تجيب التعادل. لعيبه الجزائر بتتفرج على الجول التالت وهو بيدخل فيهم، قال لك مش مهم، جمهور الجزائر فرح ان النمسا جابت التالت. قال لك لا، قابل سويسرا احسن ما قابل اسبانيا. لكن تخوص تعادلهم هيخليه لاعب سويسرا الدنيا حلوه والدنيا جميله قوي والدنيا لطيفه واكسب، وبعد كده الاقي نفسي بلاعب كولومبيا ولا غانا والطريق وردي لحد دور الثمانيه. فضيحه جديده في كره القدم. هم متفقين يا جماعه، ما تقولوش غير كده، متفقين. ده يجيب يتقدم التاني يرد عليه، ده يتقدم يرد عليه، والدنيا ماشيه بالحب وبالاتفاق. وبعدين محرز كان هيبوظ الاتفاق، ووشه قلب الوان بعد الهدف الثالث، يعني شكله كده بعد الهدف الثالث اتصدم. رياض محرز المنتخب الجزائري احرز وتقدم، ولكن المنتخب النمساوي قدر يعود في اخر دقيقه، لان سبحان الله حتى في الاتفاق في غدر. متفقين على التعادل، هو احلى اتفاق ده، احلى اتفاق عاجبني. اللي مش عاجبني الجزائريين كانوا هيخونوا الاتفاق. حتى في الاتفاق في غدر. لاعبين الجزائر حاولوا يعدلون غلطة رياض محرز ويتداركون الموضوع، أعطوا الكرة للنمسا عشان النمسا تسجل التعادل وعشان يواجهون سويسرا في دور 32. حفيظ دراجي في أرض الملعب وهو بيعلق على المباراة، تقول لك هو الفرحة بتاعته على جون المنتخب النمساوي أكتر بكتير على المنتخب الجزائري. الماتش ده واقفين في أرض الملعب والجزائر بيلعب في خط الوسط، يلا رجع للي هناك، العب لده يلا يا حبيبي، العب لده، ايوه يلا رجع له تاني. متضايق، محدش يتكلم معايا دلوقتي. حفيظ دراجي قال لك النمساويين ما استفزوش المنتخب الجزائري، انا عايزهم يصعدوا. مسرحيه هزليه، واكيد الاتحاد الدولي هيحقق في مجريات اللعبه، لان اللي حصل النهارده مهزله في ارض الملعب. جنان رسمي اللي حصل في ماتش الجزائر والنمسا، حرفيا جنان رسمي. وجبناء لانهم ما يقدوش يواجهوا اسبانيا، انتم جبناء. طب ليه الجمهور الجزائري بيحتفل بهدم النمسا الثالث في منتخب مرمى بلدهم؟ حفيظ دراجي امام الملايين تيقول لك انا ما باغيش المنتخب ديالنا يسجل. المركز الثالث هيلاعب المنتخب السويسري، ولكن في المركز الثاني هيلاعب منتخب اسبانيا. ماشي مشكل تلفتوا هذا الدور هذا غطيحوا في ماماكم اسبانيا، غتعطيكم هذيك اسبانيا اللي قصيناها حنا، غتشدكم غتكرم لكم مزيان. يا ابني في فرق شاسع بين الاسود واي حد ثاني، لان الاسود ما بيخافوش، الاسود ما بيهربوش من المواجهه، الاسود دائما موجودين في المعركه. يتأهلون الى كاس العالم او الدور 32 بعد اتفاقيتهم من تحت الطاولة مع منو؟ مع النمسا. الأسود الأطلس ما راحش اتفق مع هايتي وقال له هايتي لن نتعادل ولا تهزم منك عشان اقابل لي منتخب ضعيف عشان اصعد لدور ال 16 ولا لا. اقصر مباراة في تاريخ كأس العالم، اقصر مباراة في تاريخ كأس العالم. نلعب بشرف، فين العزيمه بقى والاصرار والنغمات اللي احنا بنعملها، ولكن اللي حصل في ارض الملعب كارثه وفضيحه لكره القدم. مبروك تاهل المنتخب الجزائري الى دور ال 32 بعد ما تعادل مع النمسا في المباراه المتفق عليها. ما بيتمنى من الاتحاد الدولي الفيفا يفتح تحقيق في مباراه الجزائر والنمسا ويشوف هل في تواطؤ، في اتفاقيات، في مش عارف ايه ما بين الجزائر والنمسا. من حقك انك تصعد، من حقك تعمل كل حاجه في كره القدم عشان تصعد، ولكن بالمنظر ده شكلك وحش قوي.